تبارك الله عليك لاله، خصني نبقى نستناك ساعة تجي. اوف امين، راني جيت في طاكسي وعرفتي نص ساعة وحنا حابسين. كانت واحد l'accident خايبه، ضربات فيها واحد البنت مسكينه، بقات فيا. مسكينه. امين، بغيت نسولك. اشنو عاوتاني؟ دابا الا متش غدير؟ شوية لاباس، نشوف، وما طلعش لك السخانه؟ امين عافاك، c'est sérieux. شنو غندير؟ شنو غندير؟ لقيتها، غنتهنى وغنحضر في جنازتك، الطلبة على حسابي. اوف امين، والله الا كتعصبني، عافاك دابا جاوبني. باش تعرفي sérieusement شنو غندير؟ اه. تمنيت ربي ياخذني قبل منك، عارف راسي ما غاديش نقدر نصبر على فراق. الله ينجيك، ندمتيني كاع علاش قلتها لك. انت اللي قلبتي عليها. امين. اشنو؟ من نهار عرفت كنت عندك هاد ال bracelet. راسك فاش قلتي لي اكثر من 20,000 مره. واحد زوين كيعجبني. اه زوين، ولا ما قلتيش ليا عطية ليا عاوتاني. ناري على مسموم، اودي على la galanterie. on sait jamais، تقدري تاخدي شي نهار، كل حاجة بوقتها. شي نهار ديالك هي never ever. نمشيو. يلا. ما قلت لكش. ياك ماشي accident اخرى عاوتاني؟ لا، عرفتي على التليفون اللي كنا شفنا ديك المرة في قيساريه؟ مالو؟ شريتو. وايلي. شتي؟ زوين الصراحه. ماشي دابا غير انت اللي غتبقى تعيا. بحال لا، دابا خدا التليفون غاش فضحنا. وشتي، من دابا ما كاين غير les selfies everywhere. اجي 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 نصور. بدينا من دابا. oui، cheese. والله صافي حيد. اخبار. اوف، وين شفت صور beau gosse عليك كل هذا. شحال باسل، يلا مشيو. اجي بعدا، préparé تي شي شويه؟ شوية ça va، ديك la partie الاخرى حمقاتني، فهمت فيها حتى لعبه. حتى انا جاتني صعيبه. اصلا هي ما شرحتهاش مزيان ال séance الاخرى. المهم الله تعطينا شي حاجة سهله، فينا ليش حنسرنا عاوتاني. يكون خير ان شاء الله. سكات. الفرض راه سهل والاسئلة اللي فيه كاملين خدمنا بحالهم من قبل. وحاجه اخرى، ياك خليتو التليفونات في الدار كيف ما وصيتكم؟ راه اللي لقيت عنده التليفون ما غاديش نزيد معاه الهضره، غادي يخرج وغادي نحط ليه صفر. يعني اللي عنده التليفون يعطيه ليا قبل ما نبدا نفرق الوراق. donc نبداو، واللي عطيتو شي ورقة يحني راسو عليها. وما تنساوش تكتبوا سمياتكم وكنياتكم. اشرف اشرف ماما اشرف، السؤال الاول. اشرف ماما اشرف اشرف اشرف. بقيتيش كتسمع حتى تخرج ونهضروا. اش كاين؟ والو استاذ، استاذ بغيت نمشي للطواليت. ما يمكنش دابا حتى تكمل وسير. استاذ راك جيت تضرني، راه خصني ضروري نمشي للطواليت. قلت لك شوف فرقتك بركة من تبوحيط. استاذ راه معاك بصح، راه ما صارنيش قطع. واش انا ديما كنلقى معاك انت هذا المشكل هذا؟ يلا يلا خرج خرج. شوف راه غنتبعك والله، ولقاك تتكذب حتى نحط لك صفر. اويلي. عجبنيش هادشي. جلسوا، انا غادي نخرج نشوف شنو واقع برا. هذا ما يكون غير يعني اللي لقيتو كينقل ما غيلوم غير راسو. صوفيا صوفيا صوفيا، شنو درتي في السؤال الخامس؟ انت بعدا وصلتي للسؤال 5، انا مازال ما درت حتى الاول. غنشوف اش درتي. اتقوا الله، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من الشيطان الرجيم. راك داويه معايا الساطه. اختي واش ما تخافيش من الله؟ ودي اللي حط علينا هاد الامتحان كتخاف من الله؟ امين امين امين، شنو؟ سمعتي هادشي؟ عادي عادي، يكون شي prof مقرب لها مع شي دري، داك الباس ديال رهين راه فين ما مشى كيدير شي مصيبة. لا لا امين، لا قلبي ما مرتاحش، خايفة لا تكون واقعه شي مصيبة. انا معاك، ما عندك مناش تخافي. كملي كملي دابا بلا ما تضيع الوقت، شنو نخرجوا نشوفوا شنو كاين. OK صافي واخا واخا. ما تخافوش ما تخافوش، ما وقع والو، ما تخافوش، ما وقع والو. امين ما تخافيش ما تخافيش، انا معاك، ما وقع والو. ما بغيتش نموت امين. ما تخافيش ما تخافيش، انا معاك، ما وقع والو. هيا شي الحالة، شنو وقع برا؟ عرفتش شي وحدين دخلوا بالسلاح اللي لقاو شي قتلوه. ريان السادة ما شتيهاش، بصح خرجت تتقلب عليك. السادة السادة السادة، ملي كنت جاي لقيت هاد القناة في دمها، حاولت نعشقها ما قدرتش، شفتو ما قتلوني وانا نهرب. ريان كي قديتي دير هكا؟ السادة خرجت تقلب عليك وانت خليتيها كتفكر غير براسك. حيت راك ما شتيش الشواطع برا، ما شتيش الشواطع برا، راه بنادم كلشي ميت، راه بنادم ما شفتش كيزبيب. انا غنخرج نشوف فيها. ريح الله، واش ما غاديش تموت؟ انا خدتها تموت، ما غاديش تمشي للموت برجليك، جلس الارض. بغيت ماما، جيبوا لي ماما، جيبوا لي ماما. انا شوف فيا شوف فيا، عافاك حل ما تبكيش، راه بلا سمح حسنا راه جاو قتلونا كاملين. ماما ما عندها حتى شي واحد من غيري، ماما ما عندها حتى شي واحد من غيري. هنا ماما كتشوف فيها، ماما كتشوف فيها، ولكن الا سكتي هذا ماشي وقت البكا، خصنا نشوف شي حل باش نخرجوا من هذه المصيبة. كنت خايفة ديال شي مكتوب علينا حنا. بغيت ماما، بغيت ماما. Au nom de Jésus, c'est quoi ça? Quelqu'un m'explique. في نظركم شكون غيكونوا هادو؟ وعلاش بغاو يديروا فينا هاد الحالة كاملة؟ علاش؟ ويلي باينة الساط، des terroristes غاديين وكيشتو في عباد الله. Quoi? Des terroristes? Oh non, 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 je vais retourner à mon pays. Oui, et puis c'est toujours le même problème avec vous les musulmans. شي يقول هذا؟ واش ما عرفش باللي الارهاب ما عنده لا دين لا عقيدة وكاين في العالم كامل؟ استغفر الله العلي العظيم. بسبب التطرف والتعصب ديالكم. وليتو غير بسم الله وقتلوا في عباد الله. شكون نتوما باش تحكموا علينا بالموت؟ شكون اللي عطاكم الحق باش تحكموا علينا بالموت؟ ماشي غير حيت مختلفين عليكم شوية راه حنا كفار. شكون اللي عطاكم هذا الحق؟ غير قولوا لي شكون. شوف اختي، الدين ديالنا راه نهانا على قتل النفس بغير حق، والناس اللي تيديروا في هذا الشيء راهم المجرمين ديال بصح، والدين راه بريء منهم. انا ماشي عدوتك وانت ماشي عدوتي، عدوي وعدوك هو اللي يقدر يقنعنا بلي حنا اعداء. I don't fucking care anymore. واش بنادم اللي كيحكم عليك عاهره وخارج على الطريق غير من هدرتك من لباسك؟ واش بنادم اللي ما عرفتش حتى كيفاش دايرة حتى كيفاش عايشه وكيبقى غير كيهدر. انا مبقى حتى حاجة تستاهلنيش على ودها، نموت ولا نعيش ولا ما نجي بحال بحال. ومش حال هادي. ماشي وقت هاد الهضرة. فتحوا عقولكم وعينيكم، خاصنا نقلبوا كيفاش نخرجوا من هاد المصيبة، خاصنا نقلبوا. الدراري راه واخا ماشي وقت الهضرة، راه هي الحقيقة، ما عندنا حتى شي حل. حتى لا حاولنا نهربوا ولا نخرجوا من هنا غادي يقتلونا كاملين. باش نعيطوا للبوليس ولا شي واحد يجي يعاوننا راه التليفونات ما عندناش. الحل الوحيد اللي بقى لينا هو نجلسوا نتسناو هنا، نقطعوا الحس، شوفوا القدر شنو مخبي لينا. يا ربي ما بغيتش نموت، ماشي دابا، ما بغيتش نموت. ماما مسكينه ما كتشوفش، انا هي النور تاع عينيها، شكون غيكون بيها؟ شنو غدير بلا بيا؟ ولمن غادي نخليها؟ لمن غادي نخلي ديك الدريره مسكينه؟ لا يا ربي، لا يا ربي، ماشي دابا، ماشي دابا. حياتي كاملة وانا خاشي راسي وسط الكتوبه، حياتي كاملة وانا كنقول غير قرا اشراف اللي غادي تخدم، وديك الساعة عاش الحياة، ديك الساعة غادي تعوض راسك على الحرمان اللي عشتي. ولكن انا غادي نموت دابا، انا غادي نمشي بحال عمرني ما كنت. بصح انا عمرت حياة الويل اللي عمر كذوب ونفاق ما كانت عندها قيمة بالنسبة ليا، وعمر الموت ما كانت كتخلعني. كان بامكاني نوضع حد لحياتي شحال هادي، ولكن ما درتهاش، حيت حاجة وحده كنت مقتنعة بها، حتى واحد ما عنده الحق ياخذ روحي من غير اللي خلقني. هادشي علاش ما بغيتش نموت بهاد الطريقة. ما يمكنش تهربي، ما يمكنش تهربي، ما يمكنش تهربي. سمعتيني؟ ما غتهربيش، الا هربتي غادي تموتي، ما يمكنش غادا تموتي، غيدخلوا عليكم ويقتلوكم. الا هربتي غادي تموتي، الا بقيتي غادا تموتي، الا بقيتي غادا تموتي، عليكم غيقتلوكم كاملين. ما يمكنش ما ديري والو. التليفون، نوضي التليفون، التليفون في الجيب، نوضي التليفون في الجيب، التليفون. الا بقيتي غادي تموتي، عيطي التليفون، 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 التليفون راه في الجيب. أمين، بوليس. البوليس، البوليس عتقونا، حنا في واحد المدرسة وجاو هجموا علينا واحد الإرهاب كيقتلوا فينا. عافاكم أجيو دغيا، ما بغيناش نموتو. عطية عطية حياة، شوفي حياة، تخبي غتقطعي الحس، ما تقدريش نقولها لك، تخبي. الو البوليس، عافاكم عتقونا، راه شي شكون علينا المدرسة اللي لقاو كيقتلوا، عافاكم راه يقتلونا دابا، عتقونا، عتقونا عافاكم. الو الو. كيقولوا بلي الوقت كينسي في كل شيء. هادشي اللي كان كيسحاب لي حتى انا. من بعد عرفت وفهمت بلي كاين شي حوايج عمر الوقت ما يقدر يمحيهم. دازو سنين وباقي كنتذكر داكشي بحال الا وقع غير البارح. كل مرة كنحاول ننسى، نقول لراسي حياة صافي كلشي فات. كنكتشف بلي غير كنكذب على راسي، كل نهار كل ساعة وكل دقيقة نفس السيناريو كيتعاود لي في راسي، وصوت الرصاص مازال كيضرب في دماغي، حتى وليت كنتمنى الموت 1000 مرة في النهار. صعيب تفهموني ولا حتى تحسوا بيا، حيت عمركم ما شفتوا ولا شفتوا داكشي اللي شفت. بحال هاد النهار حياتي تبدلات، بحال هاد النهار مجرمين سرقوا مني البسمة بدون حق. دازت وقيلة عام، لا عامين، وقيلة 5 سنين، لا 9 سنين، ما عرفتش بالضبط شحال. الوقت ما بقى عنده حتى شي معنى بالنسبة ليا، حيت اللي كانوا عاطين لحياتي معنى ما بقاوش معانا. وليت عايشه ما بين الواقع والسراب، تالفه ما بين الحقيقة والوهم. محبوسة وسط الذكريات، وليت جثة بلا روح. بحال هاد النهار روحي ماتت.